السلام عليكم، انا اسمي حيدر وهذا اول فيديو لي بالقناة. محتوانا ان شاء الله راح يكون رحلات داخل محافظات العراق، وراح نشوفكم بلدنا الحبيب وعلى سدنا. اول محطة عندنا اليوم هي ان شاء الله الجامعة، عندنا امتحان دور ثاني ونتوكل على الله. خلوكم ويانا. الحمد لله والشكر، كملنا امتحان على خير وبركة. مجاوبين لا الله كريم، بعد هي تبين. هسه نروح نجيب علاوي ورانا نتوكل نكمل شغلنا. هاي بشهادة ونقول يا الله. جو الحبايب، صباح الخير. شلونكم عمي؟ شلونك، شو اخبارك؟ عمي لو تجون سولو ما حد يجي؟ اي والله. والله شو نسوي حيدر؟ وين نتوكل اليوم؟ شلونك علاوي؟ والله الحمد شلون الصحة؟ لله زين. والله حاجة توكلين تساعدون هسه. يلا. نروح نجيب يلا. مطبوعات ونرجع. يلا. تمام؟ يلا يلا. رجعت لي بيت بدلت. علاوي شو رايك بعلاوي؟ full مواصفات. يا رجي هذا مطيش سيارة، قلت له سوقها ما طالع ابوي. يدعمنا لو لا؟ خايف علاوي بس لا يعرف يسوق يا اخي. يدعمها لو لا شو تقول؟ لا ما يدعم. ها. يتأمن. يلا بعد المحطة الجاية ان شاء الله تساعدون المعروفة باسم البتاوين. ازدحامات شقتنا والله العظيم ماكو هيج ترى. شو رايك بالازدحامات علاوي؟ تخبل. ازدحامات. واحد عراق، واحد عراق والله. ازدحامات تخبل. لا حلو حلو. هاي القرآن هذا خطير، هذا سوري متعود. واحد بنجلاديش. هاي هسه بالبداية ترى، يعني انت بعدك ما شايف شيء. يعني ردفتي مثلا لا حالة موظفين لا شيء، شنو الموضوع؟ ليش هذا الازدحام ردفتهم؟ ليش علاوي ليش؟ ما ادري. مو صح؟ متفقين. وصلنا بعد طريق تقريبا 3 ساعات من الازدحام، طبينا للبتاوين اللي هي السعدون. هنا انا عسى ان شاء الله راح نبلش. يعني حنوصل تقريبا المطبعة مال دار اللقاء عبر حجي على مود نستلم مطبوعاتنا ان شاء الله ونروح نكمل الشغل. كملنا المطبوعات، كملنا هو هسه ان شاء الله دقائق ويكملن، اروح ارجع استلمهن. وهسه متوجهين ساعة النصر على مود نستلم العفو نروح نجيب التغليف والازدحام وصل فيه. شو الاجواء يمك استاذ علي؟ الحمد لله كلش حارة و هذا بعد مسألة قاعد حرف مخي. خمخمت والله خمخمت. يلا ان شاء الله بس نروح نجيب التغليف ورا نرجع نستلم المطبوعات ورا نتوكل. جبناها شو اسمها؟ التغليف ال flex على قولة علاوي. هسه نرجع المطبعة ناخذ الستيكرات ان شاء الله المطبوعات ونتوكل البيت. يعني انتهيت انا ما نايم من البارحة وطالع امتحان وطلعت شغل والجو محترق يمي هسه، حتى الولد انتهوا بعد ما خطيه جو وياي من الصبح هم ما قالوا شيء. والله ودكم شباب. حبيبي. بلعنا بوري معدل لما بالمطبعة قلنا تعالوا باكر الصبح. يعني عندنا خائبين، هاي التعب والجاية والمدري شنو، اخذنا من عندها بس التغليف اللي هو ذاك اللي ورا البنفسجي. بس حنرجع كل شيء ماكو. هذا كان اول فيديو لي بالقناة. ان شاء الله الفيديوهات الجاية راح تكون رحلات خارج بغداد، وراح نفتر محافظات العراق ان شاء الله كلها واحدة واحدة. حيل الله وراح نصور لكم اياها. وغايتي انه اطلع بغداد او اطلع جمال بغداد بهاي العدسة او بهاي الكاميرا. فانتظرونا ان شاء الله بالفيديوهات الجاية. مع السلامة.